الحمد لله الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وأفاض على قلبه خزائن العلوم فأكمله، ثم أمده بلسان يترجم به عما حواه القلب وعاونه ويكشف عنه ستره الذي أرسله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أكرمه وبجله، ونبيه الذي أرسله بكتاب أنزله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما كبر الله عبده وهلله. أما بعد، فيا أيها الناس، اعلموا أن الله عزاني باللسان الذي يبين به ما يحب ويكره، ويعبر من خلاله عن مشاعره وعواطفه وأحاسيسه، ويتفاهم ويتواصل به مع الآخرين. فعلى الإنسان حفظه وصونه من المعاصي المعنية به، من الغيبة والنميمة والسخرية والاستهزاء والكذب، وتجنب قول أي شيء يغضب الله ويسخطه، فإن اللسان جلده صغير وجوده كبير، فلذلك مدح الشرع الصمت وحث عليه إلا بالحق. فهناك كثير من النصوص من الآيات الكريمة والأحاديث المباركة أوجه إليكم بعضا منها. فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة النساء من كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. وقال تعالى في سورة الحجرات: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهم، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. هكذا أكد النبي صلى الله عليه وسلم على تجنب المعاصي باللسان. فعن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. رواه البخاري. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدق بر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الكذب فجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد ارتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. رواه مسلم. أيها المسلمون الكرام، هذه النصوص تدعو المسلمين إلى حفظ اللسان عن كل من الغيبة والنميمة والسخرية والاستهزاء والكذب، وتحثهم على القول الحسن، وتحذرهم من قول الخطأ وآفات اللسان وما إلى ذلك من المعاصي التي يقودها اللسان. وبجانب ذلك ترم عن أن من حفظ لسانه وكبح جماحه وأدى الحق الذي على لسانه من النطق بما يجب عليه أو الصمت عما لا يعنيه فهو نجا ودخل الجنة. فعلينا أيها المسلمون المبجلون أن نحفظ ألسنتنا ونحترز ونبتعد عن المعاصي المعنية بها. بارك الله لنا ولكم في القرآن
الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك فهو رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد خاتم النبيين وعلى أزواج النبي أمهات المؤمنين وعلى آله وأصحابه الكاملين الطيبين الطاهرين، خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله اتقوا الله رحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم